بدي أطلب منك إنه تشغلوا الأولاد بالمزرعة قد ما بتقدروا. أمرك مدام. تفضل، بشو بدك تحكي؟ رح أحكي لك هلا. وأخيراً ما رح تخبي عني أي شيء. رح أحكي لك كل شيء. اجت اللحظة اللي كلكن ناطرينها. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.